تحية طيبة ومرحبا بكم في وصفه جديدة من وصفات موني. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافية. ان شاء الله غنديروا كريب بلا كثر التعقيدات وغير بيضة وحده. خرجوا واحد الكمية لا باس بها، ناكلوهم حنايا ولا نعطيهم للوليدات، علاش لا، تيعجبوهم بزاف les crêpes، تيجيو روعه وخفاف، واللي ما عمرو كاع دار les crêpes تيجيوه زوينين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتشاركونا بتعاليقكم واقتراحاتكم وفرجه ممتعة. ونتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم والاستحسان ديالكم. كالعادة اللي ما مشتركش يشترك ويفعل الجرس باش تعم الفائدة. فرجه ممتعة، بقاو مع الوصفة وطريقه التحضير. اذا على بركة الله، بعد الصلاة والسلام على رسول الله. كمقادير هنا كنحتاجو واحد جوج كيسان ديال الحليب يكونوا باردين، كاس ونص ديال الدقيق، بيضة، معلقه كبيرة ديال السكر اللي بغى الحلاوة يمكن ليه يضيف، وواحد ال vanille، طريقه ديال الملحة، وواحد 3 المعالق كبار ديال زيت المائدة كيف ما ممكن تعوضوها بالزبده. هنا بالنسبة للحليب، اللي ما عندوش الحليب بيدير الماء، يمكن ليه يدير الماء بحال بحال، حتى هو كيجي نفس النتيجة، اولا عندها حليب مجفف يمكن لها تستعملو. اذا نبدا هنا على بركة الله. ديك البيضة كتتكركب، غنهرس هذيك البيضة، غنضيف لها واحد شويش ديال الملحة، كذلك غنضيف هذيك المعلقة ديال السكر، نحركهم شوية بال fouet. كيف ما ممكن لينا ناخذ هذا الشيء كامل نديروه في كأس ديال طحان، الطحانه الكهربائية، ونطحنوا كلشي. انا هنا غنعين ميكسيوم. غنضيف هذاك sachet ديال ال vanille، اولا الا عندكم مستخلص ال vanille ولا poudre de vanille، انا درت sucre de vanille. وغنضيف الكأس ديال الحليب الاول، ومن بعد غنضيف الكأس الثاني. انا هنا بالنسبة للكأس استعملوا اي كأس اولا اي معيار بغيتو توزنوا به. عملتو كاس، درتو زلافه، بحال بحال، باش اللي قستو بها السائل انقصوا بها الدقيق، يعني المادة الجافه. donc غنسكب هنا هذا الكاس الثاني اولا الاول، وغنمزج مزيان، وغناخذ داك الدقيق وغنغربلوه. هنا رانا مغربلين، نعاودو نتاكدوا ونحركو مزيان عفوا، وعاد ندوزو نطحنوه. انا قلت لكم هنا ميكسيتو درتو بال mixeur، كيف ما ممكن تاخذوه في الطحانه الكهربائية وديروا المكونات كلها الا الزيت تنخليوها حتى الاخير عاد كنضيفوها. دا الخليط ديالي من بعد ما طحنته مزيان، هو هذا تيولي lisse، ما تيبقاوش دوك الحبيبات تاع الدقيق. وما تقولوش راه جاري، راه عادي، هذه هي ال texture ديالو. غنضيف هنايا دوك المعالق كبارين ديال الزيت، واحد 3 معالق كبار. بغيتو تستعملوا غير زوج يمكن لكم تستعملوا نفس المقدار، كنستعملوه حتى في الزبدة كتكون دائبه، يستحسن تكون زبدة حيوانية. غنحرك هنايا مزيان، وكاضافه منها غنحيد ديك الريحة ديال الزفره ديال البيض، وتتخلي ليا حتى هاد les crêpes ديالي خفاف. واحد المعلقة صغيرة ديال الخل كتردهم روعه بمعنى الكلمة. اذا انا غنحرك مزيان وغنضيف ديك المعلقة ديال الخل ونغطي عليه ونخليه يرتاح واحد 5 دقائق اولا بما تسخن المقله. الخليط من بعد ما ارتاح ليا هو هذا. غناخذ المقلاة من بعد ما سخنت مزيان، كناخذ واحد pinceau اولا منديل ديال المطبخ، كندير فيه شوية ديال الزيت المائده، كندهنو هذيك المقلاة وكنسكبو الكمية اللي تكفيني في هذيك المقلاة، وكندوروها عادي كما كنخدمو ب les crêpes. راه دغيا دغيا النار كتكون متوسطه، كنخليهم حتى تينشفوا تنقلبوهم، كنستمروا هكذا حتى تنساليو الكمية ديال الخليط اللي عندي كاملة. كنوضعوهم في المنديل حتى تنسالي كلشي، عاد تندوز ان شاء الله نفرسيهم. ديك الساعات حنا حرين في الحشو، نديروهم باي حشوه بغينا. هاد الخليط ديال les crêpes يمكن نستعملوه حتى ملح، نزيدو هذيك المعلقة ديال السكر ونزيدو شوية ملحة ونضيفو منسمات توم powder ولا قزبور ولا الريحان اللي بغينا. ديك الساعات حنا كان يعني هاد الخلطة تنفعكم حتى الملح، ماشي غير الحلو فقط. ديال الكريب ديالي هما هادو ما شاء الله عليهم، تيجيو خفاف وروعه ودغيا دغيا تتوجد، ما تجي فين تطيبي كويس تاع تاي اولا طيبي الحليبه ولا قهوة حتى تيوجدوا. الا جا عندك شي ضيف على غفلة علاش لا، وعندك غير بيضة كافيه كتوجدي واحد goûter خفيف ظريف زوين. هنايا بالنسبة للحشو انا استعملت الصوص ديال الشوكولا اولا يمكن لكم تستعملوا النوتيلا الا كاينه. عندي هنا زبدة ديال اللوتوس، وعندي واحد الكريمة ديال الحامض كانت عندي في الثلاجة، غنضيف معاهم كذلك ال feuilletine وشوية ديال بسكوي ولا chocolat concassé واللوز. المهم بدعوا في la farce، تتبقى اختيارية la base هي les crêpes، اما الحشو كيبقى لكم اختياري. عندكم les desserts غادي ديروه، عندكم الكراميل ديروه اللي كان غديروه، كل واحد على حسب المتوفر عنده. ولا درناهم مالحين راه سوف نبدع في الحشو، وهذا ما كان. Les crêpes ديالي هما هادو من بعد ما وجدوا، شوف ما شاء الله عليهم كي دايرين. هادو حطيتهم لكم هنايا ما فيهم والو خاويين، كيف ما هادي اللي درنا ليها كريمة ديال الحامض، لوتيس، الشوكولا، يمكن لكم ديروا كي قلنا les bananes ولا les fraises ولا شوف نتوما المتواجد عندكم ولا متوفر. نتمنى تجربوا هاد الوصفة وتنال اعجابكم، شي حاجة اللي هي واعرة واعرة بزاف بزاف. شوفوا ما شاء الله كي دايرين، راه ما تيوقع ليهم حتى حاجة. ولا بقاو لكم هكذا ما ما مدهونينش، يعني ما فيهم لا la farce لا والو. يمكننا نوضعوهم في شي sachet، نحطوهم في ال congélateur، وقت ما بغيناهم نجبدوهم ديكونجلاوها، هما واجدين. وبالصحه والراحه ومع السلامه. وصفه اخرى من وصفات موني. تبقاو على خير.